تعاني من الكحة أو السعال، عندك ألم في الصدر أو ضيق في التنفس أو ارتفاع درجة الحرارة، فهذه هي الوصفة من بعد ما تعذبت ومشى ليا الذوق والشم وكانوا عندي واحد الآلام حادة في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض فما عليك غير بهاد الوصفه هادي وهذا المشروب السحري اللي من خلاله غادي تفكريني. فاذا كان عندك الم في الحلق، الم في الصدر، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه او الكحه، ضيق في التنفس، حتى الناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه، ما عليكم اخواتاتي غير بهذا المشروب السحري. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هذا الفيديو هذا لعدد كبير ديال الناس باللايكات ديالكم بالبارطاج باش هكا كلشي يستافد لكم الاجر ان شاء الله. فكيف ما قلت لكم حتى الناس اللي عندهم ارتفاع في درجة الحرارة، عندهم زكام، ألم في الرأس، ألم في الجسم، كيف ما قلت لكم كامل هاد الوصفة غادي تشكروني عليها. وحنايا كيف ما كنعرفوا ان هاد الجو المتقلب فكيخلينا دائما كنمرضوا، كيجينا الرواح، كتجينا الحمى، كتولي فينا الكحه او العطس. وحنايا كيف ما كنعرفوا اننا مقبلين على الشتاء، فهذه وصفه مضمونه ومجربه 100% في المده ديال 3 ايام كتخلصوا من جميع مشاكل اللي غادي تعانيوا منها. ما تحتاجوش حتى لشي دواء انكم تشربوه نهائيا بهذه الوصفه هذه السحريه. وبطبيعه الحال هذه الوصفه فهي مكونات جد طبيعيه وفي متناول الجميع. بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. نبداو الوصفه ديالنا كيف ما كتلاحظوا معايا على بركه الله. المكون اللي غادي نحتاج معكم اللي هو السمسم. السمسم كيف ما كنعرفوا فهو غني عن التعريف وكنديروه في بزاف ديال الوصفات الطبيعيه. فالسمسم له عده مزايا بالنسبه للصحه ديالنا، منها الا كانت عندك الكحه او الحمى الشديده او العطس او السعال الحاد، الا كان عندك ايضا الم في الصدر ديالك، الا كانوا عندك واحد الالام حاده في الجسم ديالك، عندك فيك الدوخه او ضيق في التنفس او لا المناعه ديالك ضعيفه، فما عليك غير بهذا المكون هذا السحري، المكون الرائع اللي كنسميه انا مكون طبيعي وكيعطينا نتيجه زوينه بزاف. فكيف ما كتشوفوا معايا فهاد له مزايا كثيره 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 للصحه ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا المكون اللي هو السمسم كيف ما كتلاحظوا فهو غني عن التعريف ومتواجد في جميع البيوت. فهنايا غادي نبداو الوصفه ديالنا على بركه الله. غادي نحتاج معكم واحد الملعقه من السمسم، ما غاديش نحتاجو بزاف، فقط ملعقه من السمسم. الا كان متوفر عندكم هذا السمسم الابيض هانتوما كيف ما كتلاحظوا معايا فيمكن لكم تستعملوه، فما كاينش مشكل. اي سمسم متوفر عندكم اولا اي زنجلان متوفر عندكم يمكن لكم تضيفوه لهاد الوصفه هذه. ولا هنايا غادي ناخذ واحد الاناء اولا كاسرونه، غادي ندوز وغادي نضيف فيه الزنجلان كيف ما كتلاحظوا اولا السمسم. غادي نضيف فقط ملعقه على هذا الشكل. بطبيعه الحال غادي يكون مغسول ومنقي كيف ما كتلاحظوا. غادي نوضع عليه واحد المكون اللي هو سحري، مكون اللي هو رائع في هذه الوصفه اللي هو القرنفل اولا المسمار. فكيف ما كنعرفوا ان القرنفل اولا المسمار فهو غني عن التعريف وضروري في هذه الوصفه حيت النتيجه ديالو هائله. هنا غادي نديروا واحد الكميه 3 حبات من القرنفل كيف ما كتلاحظوا اولا المسمار غادي نضيفوهم. وهنايا عندي واحد المكون اللي هو سحري في هذه الوصفه اللي هي كيف ما كتشوفوا معايا القرفه اولا الدارسين. فهي كتعرف بالدارسين يمكن في الدول العربيه، وحنايا في المغرب كنقولوا لها القرفه كيف ما كتلاحظوا. هنايا تقدروا تستعملوا هذه اولا هذه. غادي نستعمل منها واحد القطعه اللي تكون قد هكا. الا كانت عندكم مطحونه اولا مدقوقه فيمكن لكم تستعملوا واحد راس ملعقه صغيره ديال القرفه اولا الدارسين. غادي ندوز هنايا وغادي نستعمل معكم المكون السحري اللي في هذه الوصفه حتى هو زوين بزاف في هذه الوصفه اللي هو نجمه الارض.
نجمة الأرض فيها واحد الرائحة زوينة وكتساعد بشكل كبير في التخلص من جميع المشاكل اللي ذكرت في الفيديو. ما سبق ليا وقلت لكم كتخلصوا من جميع المشاكل، سواء سعال، سواء كحة، سواء حمى شديدة، عطس، الضيق في التنفس، الدوخه، اي مشكل كان عندكم فكتخلصوا منه بهاد المكونات هادو اللي كنحضر معكم. فحتى هي ما غاديش نستعملوا، نقدروا نستعملوا هاد الحبه الصغيره فقط على هذا الشكل هذا. ندير معكم واحد الكميه اللي هي معقوله، اللي من خلالها غادي تشربوها في يوم واحد، غادي تخلصوا من المشاكل كيف ما كانت اللي كتكون عندكم في الجهاز ديالكم، سواء جهاز تنفسي، سواء الراس ديالكم او الحمى او لا واحد اللي كيكون عندكم واحد الالام في الجسم ديالكم كامل. فبهذه الوصفه هذه السحريه غادي تخلصوا منها نهائيا وغادي تشكروني عليها مباشره. هنايا غادي نضيف تقريبا واحد الكاس من الماء يكون ممتلئ، يكون يعني كاس ونصف تقريبا، باش هكا كيبقى لينا غير كاس واحد فقط في هذه الكميه. كيف ما كتلاحظوا من بعد ما كيغلى لينا وكيطبخ فكيتبقى لينا داك الكاس اللي غادي نتناولو. فهنايا حاجه اخيره اللي غادي نستعمل معكم، غادي ندير معكم زيت الزيتون. كيف ما كنعرفوا ان زيت الزيتون فهو غني بالفوائد وكنستعملوه بزاف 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 في هذه الوصفات اللي كتكون طبيعيه، اللي كتكون وصفات للسعال او الكحه، فكنستعملوا زيت الزيتون بطبيعه الحال. ما غاديش ننساو هنايا غادي نستعمل واحد نصف ملعقه صغيره فقط في هذه الكميه هذه اللي وريتكم دابا. غادي نستعمل نصف ملعقه صغيره على هذا الشكل. هانتوما كيف ما كتلاحظوا. فهنايا مباشره غادي ندوز وغادي نديرهم فوق النار ونكونوا مغطيين عليهم بطبيعه الحال. النار اللي تكون متوسطه، ما تكونش مهيله وفي نفس الوقت ما تكونش مجهده، باش هكا المكونات ديالنا ياخذوا المزايا ديالهم في هذا الماء هذا، ونحصلوا على واحد المحلول او على واحد المنقوع رائع اللي غادي نتخلصوا من خلاله من الكحه الشديده ومن المشاكل اللي ذكرت معكم في الفيديو. هنايا كيف ما كتلاحظوا زيت الزيتون الا ما بغيتوش تضيفوه مع الخليط يعني في الاول، يمكن لكم تضيفوه كاخر مرحله، ضيفوه في الكاس اللي غادي تشربوا، غادي يكون احسن. انا بالنسبه ليا ما كنقدرش، فكنديروا قبل يعني قبل ما نبدا نشرب، يعني كنديروا مع المكونات وكنطبخوا فوق النار. هنايا دابا غادي ندوز ومن بعد غادي نرجع معكم لتتمه الوصفه. المحلول ديالي كيف ما كتلاحظوا ها هو واجد. دابا مباشره غادي نصفيه على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا. وهنايا غادي ناخذوا واحد المكون اللي هو الزوين في هذه الوصفه، اللي هو الحامض اولا الليمون. الحامض اولا الليمون فهو غني عن التعريف. غادي ناخذ هنايا واحد القطره اولا قطرتين من الحامض اولا الليمون على هذا الشكل، وغادي نخلط جيدا وكنحصلوا على هذا المحلول هذا السحري، المحلول اللي كنسميه انا رائع في هذه الوصفه، اللي غادي تحصلوا من خلاله على واحد النتيجه زوينه بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه او السعال او الدوخه، ضيق في التنفس، المناعه ديالهم ضعيفه. فهذا المحلول هذا كيرفع لكم المناعه، كيهنيكم من الكحه او السعال. حنايا مقبلين على هذاك الجو المتقلب، على الجو اللي كيعطينا واحد الطاقه. دائما كنكونوا يعني هكا عيانين مسخسخين، دغيا يقدر يضربنا البرد. فهذا هو المحلول اللي يمكن لكم انكم تستافدوا منه في هذا الجو هذا. بالنسبه لطريقه الاستعمال فهي جد سهله بالنسبه للناس اللي غادي يتناولوا هذا المحلول هذا، فيمكن لهم انهم يتناولوه في الليل، يعني كاخر حاجه يتناولوه، يكونوا مغطيين عفوا جيدا
باش هكا المحلول ديالنا يعطيهم واحد الراحه في الجسم ديالهم. وهنايا الا حسيتوا بواحد التعرق فعرفوا ان الوصفه ناجحه 100%، حيت هاد الوصفه هذه كتحيد لكم جميع المشاكل اللي كتخرجها مع هذاك التعرق، وكتحصلوا على واحد النتيجه زوينه. كيف قلت لكم من يوم حتى ل3 ايام في الاسبوع تقدروا ديروه. الا درتوه يوم واحد وحصلتوا على واحد النتيجه زوينه وما بقى يعني ما بقات فيكم حتى حاجه فبركه. الى كان فديروه 3 مرات في الاسبوع وغادي تشكروني على واحد هاد النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها، نتيجه اللي هي زوينه. تهنوا نهائيا من اي دواء. فهنايا جبت لكم واحد المحلول كيف قلت لكم سحري للتخلص من المشاكل ديال الحمى او العطس او السعال وغير ذلك. فهذا هو المحلول هذا. فكيف ما قلت لكم تناولوه في الليل من بعد ما تكونوا غادي تنعسوا، يعني تغطيتوا وساليتوا، ما تنوضوش من مورا هذا المحلول هذا باش هكا ما يضرب لكمش البرد، حيت قلت لكم كيجيكم واحد التعرق. وكتستافدوا من هذه الوصفه الا تكيتوا وعطيتوا راسكم واحد شويه ديال الراحه باش المفعول ديال هذا المحلول هذا يدير لكم في الجسم ديالكم. فهذا هو الفيديو كما كتلاحظوا. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لي لايك ديالكم، فبيكم غادي نزيد القدام ونجيب لكم المزيد من الوصفات. بسلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقوا على خير.